بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد إن شاء الله في هذا الفيديو غنتكلموا على لي سويت جيومتريك نبداو على بركة الله بسم الله. Alors la question اللي كتلقاو في les exercices هي montrer que UN est une suite géométrique, d'accord. Alors نرمزوا لها SG c'est-à-dire suite géométrique. Alors كيفاش غنبينوا أنا c'est une suite géométrique. Alors سهل بزاف. Il faut montrer que U indice n plus 1 égale à Coulomb fois UN. D'accord. Voilà ce qu'il faut montrer. Alors كيفاش غنبينو هادي غنديرو انطلاقو من هادي داكوغ وخاصنا نوصلو UN متفقين. ملي غنطلقو سيفلي ها هي السيارة غنوصلو UN لا ميزون ديالنا. إذا باش نبينو أنها سويت جيومتريك خاصنا نديرو الديبار من UN بلس 1 وخاصنا نلقاو U انديس N. واخا. ألوغ عندنا هادي الأولانية. تاني حاجة لو terme général d'une suite géométrique. Alors le terme général d'une suite géométrique هي اش UN égale UP هنا كنديرو فوا Q à la puissance N moins P. مي واحد لا غومارك الله يسر عليكم خاصكو لابد دير لي بارونتيز على Q. علاش؟ حيت Q كتخرج في الغالب سو فورم دون فراكسيون. مثلا Q غتلقى 1 sur 3 اللي ما كيديرش لي بارونتيز كولي هذاك الان هو اللي كياخد لا بويسونس. هذا هو الخطا اللي يقعوا فيه اش بزاف ديال لي زاليف. اذا ردوا البال عفاك لي بارونتيز بالنسبه لكيو. داكوغ. هذا هو لو تيرم جينيرال دي سويت جيومتريك. الوغ من بعد وشفنا في اريثميتيك في اكوا سير هاد لو تيرم جينيرال قلنا كنجبدو لي تيرم U1 ان فونكسيون دو 1 اي لا ريزون بحال غير لا فورمول اللي كتبدل. ثالث حاجه نشوفو لا سوم دين سويت la somme d'une suite géométrique. D'accord. La somme des suites géométriques, par exemple, GS égale à UP plus 1 plus U de N. La somme des suites géométriques, on a la formule كنطبقوها نسميو هنا N égale le premier terme, voilà, fois avec le premier terme اللي كاين في la somme. ماشي في l'exercice. fois 1 moins Q, 1 moins Q. Alors bien sûr ما نخليهمش بحال هكذا. الفوقاني غنديرو لي بارونتيز à la puissance h n moins p plus 1. وشفنا في الفيديو السابق كيفاش كنقراو هذا n moins p plus 1. كنقراوها h le dernier élément moins le premier élément plus 1. D'accord. إذن هذا هو la somme d'une suite géométrique. Voilà, c'est UP fois 1 moins Q à la puissance n moins p plus 1. C'est 1 moins Q. هذه قلنا كنقراوها le dernier élément moins le premier élément plus 1. هنا واحد لا remarque s'il vous plaît. نديرو شكل remarque. بالنسبة لا صوم هنا بغيتكم تركزوا معايا مزيان الله يستر عليكم باش هاد لا صوم مبقاش عندنا فيها مشكل. لا صوم الوغ لا صوم عندنا 5 انواع. داكوغ. عندنا 5 ديال الانواع. سوا تكون صوم دون سويت arithmétique, soit تكون somme d'une suite géométrique, soit ni arithmétique ni géométrique حتى وحده فيهم, soit تكون عندنا واحد لا somme على شكل S égale A plus A plus A. d'accord. يعني شي حاجة كتبقى تتعاود بيناتهم plus ou bien soit une somme sous la forme S égale A fois A fois A fois A. هادو هما لي الصوم اللي عندنا الله يستر عليكم. كاينين 5 انواع. somme d'une suite arithmétique, somme d'une suite géométrique, somme d'une suite ni arithmétique ni géométrique, somme ديال واحد A plus A plus A plus A يعني كاين شي حاجة كتعاود بيناتهم بلس او بيان شي حاجة كتعاود بيناتهم اش فوا. هاد الجوج هادو دائما كيكونوا ساهلين باينين. نشوفوا الا لقينا somme d'une suite اللي فيها اش فيها كاين شي حاجة كتعاود بيناتهم فوا. دون سو كالا اش كنديرو كنحطو داك اللي كيتعاود على بيسونس nombre de termes n moins p plus 1.
d'accord. إذا الله يرضي عليكم قلت لكم هذه كنقراوها le dernier élément هو le premier élément plus 1. دونك إذا كانت هذه somme فيها شي حاجة كتعاود بيناتهم فوا إلى آخره إكسيتيرا، اش كنديرو؟ كنحطو هذاك اللي كيتعاود وكنديرو على puissance n moins p plus 1, c'est-à-dire à la puissance le dernier élément moins le premier élément plus 1. Si on a une somme فيها a plus a plus a plus plus يعني شي حاجة كتعاود بيناتهم plus plus، اش كنديرو؟ s égale كنحطو داك اللي كيتعاود a fois le nombre de termes، d'accord. شنو le nombre de termes هنا؟ le dernier élément moins le premier élément plus 1. إذا لاحظتو الفرق بيناتهم، هنا كنديرو la puissance، هنا كنديرو la multiplication. إلا كانت ني arithmétique ني géométrique، هادي غنشوفو في exercice، تنجيب لكم exercice. نحاول الفيديو القادم ان شاء الله ندير لكم فيها اكزرسيس، داكوغ، حيت واخا نشرح ما يبانش كوم يلفو. الوغ somme d'une suite arithmétique، عرفنا يعني عندنا واحد لا somme. اول حاجه كيفاش غنتاكدوا راها somme d'une suite arithmétique؟ كنمشي نديرو soustraction de deux suites consécutives égale à un réel r. الريال هو لا ريزون، كنديرو الفرق ديال جوج متابعين كيساوي اش؟ واحد ريال فيكس. ناخذ exemple. J'ai par exemple S égale 14 plus 15 plus 16 plus 17 ou bien 170. D'accord. Alors هاد لا somme هادي بغا نحسبوها. دونك هاد لا somme هادي الله يستر عليكم كيما بغات تكون النوع ديالها، اما تكون arithmétique، اما تكون géométrique، اما تكون ني arithmétique ني géométrique، اما تكون فيها a plus a plus a etc. ou bien a fois a etc. هاد جوج كيكونوا باينين. بيان سور هادي ماشي a plus a plus a، ماشي a fois a. يعني هاد لا somme هادي اما تكون ني arithmétique ني géométrique، اما تكون géométrique اما تكون arithmétique. alors كيفاش كنعرفوا est-ce que c'est arithmétique، est-ce que c'est géométrique ou bien est-ce que c'est ni arithmétique ni géométrique? C'est simple. كناخدو soustraction de deux suites consécutives، ناخدو 15 moins 14 وناخدو 16 moins 15. il عطانا نفس العدد، donc c'est une somme d'une suite كيدايره arithmétique. هاد العدد اللي خرجنا هو سي لا ريزون. دونك اش كنمشي نديرو سي بلي؟ كنا كنديرو لو dernier élément هي 170 moins le premier élément c'est 14 plus 1 fois le premier terme c'est 14 plus le dernier terme c'est 170 sur 2. ربما كيجي في السؤال في راسكم دابا هنا، الو مسيو فين هو الديرني اليمون؟ كنلاحظ بان هنا هاد ما يكون 14 15 16 يعني اعداد ما فيهم والو، يعني غير اعداد. هاد الاعداد كيلعبوا جوج ديال الادوار، الدور ديال اليمون اي دور ديال اشنو؟ تيرم. الو صافي سي كلير. هذا دور ديال اش؟ اليمون اي تيرم. امتى كنعرفوا اليمون اي تيرم؟ يعني اذا كان عدد ما كاين فيه حتى شي حاجه، ما كاين حتى شي انديس. نشوفوا اذا كانت سويت جيومتريك، اون سوم ديال سويت جيومتريك. باش كنعرفوا سوم ديال سويت جيومتريك، كنمشي نديرو لا ديفيزيون دو دو سويت كونسيكوتيف U1 plus 1 sur U1 égale à un nombre. D'accord. وهذه من الافضل الله يستر عليكم ما ديروهاش ملي تبغى ديمونطريو كو لا سويت اي جيومتريك. à éviter الله يستر عليكم. Alors par exemple j'ai S égale 1 plus 1 sur 2 à la puissance 1 plus 1 sur 2 à la puissance 2 plus 1 sur 2 à la puissance n. D'accord. هاد لا somme هادي قلنا شنو تكون؟ غتكون وحده من هاد الخمسه هادو. اي صوم عطاوكم غتكون وحده من هاد الخمسه، اما غتكون اريثميتيك، اما غتكون جيومتريك، اما تكون ني اريثميتيك ني جيومتريك، اما تكون ا بيان ا فوا ا جوسكا فوا ا. الوغ باش نعرفوا اريثميتيك كنمشي نتاكدوا دابور واش هادي اريثميتيك، كندير هذا ناقص هذا، هذا ناقص هذا. بيان سور ما غاديش يخرج نفس العدد، دونك ماشي اريثميتيك. الوغ اش كنديروا؟ نشوفوا الجيومتريك كنديروا قسمه ديال جوج متابعين. الوغ كنديروا هذا سور هذا واش كيساوي هذا سور هذا. داكوغ. الوغ نجربوا. عندنا 1 sur 2 sur 1 égale 1 sur 2، n'est-ce pas? ou 1 sur 2 au carré sur 1 sur 2 c'est 1 sur 2. donc شلاحظتوا العدد كيتعاود، دونك شنو هي هذه؟ somme des suites géométriques. donc شحال كيساوي Sn هنا؟ donc Sn égale شنو قلنا؟ le premier terme هو هذا، هي 1 fois 1 moins Q. شكون هو Q في l'exercice؟ هو 1 demi. هنا 1 moins 1 sur 2.
اش كنمشي نديرو هنا؟ كنديرو لو ديرني اليمون موان لو بروميير اليمون بلس 1. وغتقول لي مسيو دابا مي غناخدو لي زيليمون، غنمشي ناخدو من اش؟ من لا بويسونس. هادو سو سون دي زيليمون. لو ديرني اليمون هو ان موان لو بروميير اليمون. شنو هي ان؟ ان راه هي 1 sur 2 à la puissance 0. هاد 1. دونك لو بروميير اليمون سي 0 بلس 1. ونحسبو بيان سور هادشي، حنا حسبنا لا سوم. بقات لينا حاجة وحدة، هو ني أريتميتيك ني جيومتريك. ندير لكم إن شاء الله فيديو قادم بحوله تعالى، نشوفوا إلا كانت ني أريتميتيك ني جيومتريك أشنو خصو يدار وكيفاش ممكن نحسبوها. إذا شنو قلنا في لاصوم الله يستر عليكم؟ قلنا عندنا 5 أنواع. النوع الأول سوا أريتميتيك سوا جيومتريك سوا ني أريتميتيك ني جيومتريك، سوا عندنا أ بلس أ بلس أ égale أ fois le nombre de termes، ou bien أ fois أ fois أ fois أ fois le nombre de termes. Pardon, à la puissance nombre de termes. وقلنا n moins p plus 1 ما تبقاوش تقراوها الله يرضي عليكم n moins p plus 1، قراوها le dernier élément bon le premier élément plus 1. إذا إن شاء الله نخليكم إن شاء الله في الفيديو هذا. الفيديو القادم إن شاء الله غنديرو فيه تمرين تطبيقي ديال هاد السويت جيومتريك، ونشوفو نحاولو نديرو فيه لا سوم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.